العظم طالع من مكانه وصاير عنده نزيف، فانت لازم تعرف انه اول شيء لازم انت توقف النزيف. وقفنا النزيف. بعد ما نوقف النزيف نجي على الاسعافات الاولية للكسور نفسها، اللي هو الكسر المفتوح قلنا والكسر المغلق. هو التثبيت، اهم شغله احنا لازم نسويها هي التثبيت. يعني شنو التثبيت؟ يعني نثبت الكسر او العظم بحيث ما يتحرك لحين ايصاله الى اقرب مستشفى او لاقرب مركز صحي. شلون نثبته؟ نثبته اي شغله يمك انت قريبه، صلبه، قطعتين مستطيلات، دوائر، شيش، خشبه، عوده، اي شيء تحطهن حوالين العضو المصاب، يعني حوالين ايده، حوالين رجله، حوالين شنو عنده العضو المصاب، تحطهم حواليه وتلفهم بخيط. اهم شيء لا تلف فوق الكسر. شلون لا تلف فوق الكسر؟ يعني انت شكلت الكسر اهانه، ما الف اهانه، الف اهانه والف اهانه. هي اهم فقره انه هو تثبيت العضو المصاب لحين ايصاله الى المستشفى. واهم شغله لازم نعرفها، الكسر المفتوح وجينا لقينا العظم طالع من مكانه، لا تصير شاطر وترجع العظم من مكانه، لانه هو من طلع قطع شرايين واورده، فانت اذا ترجعه راح تقطع بعد شرايين واورده، فالافضل انه تعوفه على هيئته.